واخا الحاج، بخصوص هذه النقطة اللي قلتي لي دابا جا. النقطة اللي قلت لك هنا في هذه الزنقة هذه، جا عندي واحد يعزيني وصاحبي من أعز أصحابه، ومشينا دينا فريق حج مرة، وقال لي سمعت باللي الملك عطالك تشيك ابيض. على بياض. ابيض ابيض ابيض، وضحكني في ذاك الوقت، والله الا ضحك. قلت له شحال غادي ندير فيه؟ ضحك، قال لي غادي دير فيه اللي عند الدولة كله، اللي عند الدولة كلشي غادي ديرو. وقلت له، قلت والله هادشي غادي يقبلوا عقله، يقولوا بعدا فيه 100 مليون ولا 200 ولا 10 ولا 20، يقبلوه في العقل، وعلى بياض، على بياض. للاسف. كيحسبوا الناس حمير حمير، ما كيفهموش، ما كيفرقوش، ما عندهم عقل. هو هادشي ما كاينش. ما يخصهم حق. امين. بس بما داك الشيء غير اشاعة ديال فلوس شيك كل شيء اشاعات. لا. كل شيء اشاعات. المهم الحمد لله رب العالمين، سيدنا وصل امر وزير الداخليه، جا عندي قدم لي القضيه، قدم لي سميتو التعازي باسم الملك. هذاك هو شرف. وقال لي الحق ديالك ما غاديش يمشي، الحق ديالك الضمانة ديالو ديال سيدنا، راه كلف الفرقة الوطنية للشرطة القضائيه، ما غتمشي من البداية الى مداها، ما تخافش، هذه هي الضمانه. donc ولدك، هاد الفكرة اللي قلت لك قبيلة الحاج ديال الثمن د ولدك ما عنده ثمن. ما عنده ثمن، ما عنده ثمن. الدم ديال ولدك ما يمكنلكش تبيعو. اللي كيقول شي حاجة مثلا بحال هاد التصاريح، كيجيو القنوات والاذاعات كل شيء والجرائد كل شيء كيبغي التصاريح. كنت باغي نقول لهم اش غادي نصرح لكم؟ كاين شي واحد غادي يرجع لي ولدي؟ الا كاين شي واحد غيرجع لي ولدي انا غنصرح له من دا، غنصرح له دابا، ولكن ما قلتهاش. حتى حاجة ما يمكن لك تعوض لك ولدك. لا، حتى حاجة ما يمكن لك تعوضه. وبالاخص هذا الولد كان ولد عصامي عصامي، ما تكل لا عليا انا ولا على شي خو ولا على شي واحد، كيدبر راسو. كان عنده طموح كبير، كيقول له راه انتحر انتحر. واش هذا اللي كيكون عنده هذا الطموح غادي يمشي ينتحر؟ هو قدام غادي يعمل شركة ويخدم خوتو ويخدموا حتى الناس اللي يعرفوهم يخدموهم، وهذا هذا اللي عنده الطموح غادي يمشي ينتحر؟ الحاج، كاين بعض الناس اللي فهموا داك التصريح ديالك بحال اللي كاين اللي ربما اسيء فهم ديال التصريح ديالك الاول، الفتنة ولا شي جهة. واش يمكن لك توضح الموقف ديالك بخصوص الاحتجاجات اللي كيخرجوا الناس والناس كيفاش ممكن انا نشكر هذوك اللي تضامنوا معايا شكر جزيل جدا جدا، ولكن ما بغيتش يحرفوا هذا التضامن لشي جهة شي جهات اخرى، فهمتي؟ كاين ان انا ما شفتش، ولكن شفت الصور، رفعوا رايات. انت ضد داكشي؟ انا ضد داكشي. وكي كيبان لك الناس في الرباط، في فاس، في كازا، التضامن؟ هاد التضامن ماشي غير في الرباط، في الوطن، راه حتى برا. من مرة اتصل بيا واحد مسؤول ديال الدولة ديالنا، سفير، كيعزيني وما قدش يهضر، كيبكي في التليفون. كيتصلوا من برا، من العالم. كلمة اخيرة الحاج، بالنسبة لهاد الناس دابا، الاحتجاجات وهذا الشيء، شنو ممكن تقول للمغاربة ولا لهذا العالم، الناس دابا، شي كلمه، شي رسالة توجهها لهم؟ لا، المغاربة ديالنا؟ المغاربة ديالنا ولا الناس كلهم ولا العالم في خصوص، شنو الكلمة اللي ممكن توجه لهم؟ ما عرف اش غنوجه الراجل اليوم. المهم اللي قلت لك في البدايه، انك نشكركم والتضامن ديالهم مشكور مشكور مشكور. انت مطمئن للتحقيق؟ انا مطمئن. علاش؟ انه مني جا عندي حتى هذا البيت المتواضع، جا عندي الوزير، كلفو وزير الداخليه، كلفو سيدنا، وجا عندي حتى انا وقدم لي التعازي وقدم لي حتى شوية المساعده. شكرا بزاف.